سلامة، ايش نحويلكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم فيديو انا متحمست له على الاخر على الاخر، خاطر على حاجه نحبها برشا اللي هو البخور. كما تشوفوا هنا قدامي برشا انواع متاع بخور تونسي. هذه ما هي الا بعض من انواع البرشا الكثيره والمتعدده متاع البخور التونسي. خلينا نكتشفوها مع بعضنا. وزيدا في الفيديو هذايا باش نتعلموا كيفاش نصلحوا البخور. برشا منكم يبدا عندهم او منا يبدا عندنا بخور قديم، ريحته ما عادش فايحه وما عادش بنينه، كيفاش نجموا نصلحوه ونستفيدوا منه. اول حاجه خلينا نبداو نتعرفوا على بعض انواع البخور التونسي. هذا البخور اليومي، باش نبداو بالبخور اليومي وبعد باش نمشيو لبخور المناسبات. باهي، دونك هذا بخور بلدي يومي، هذا تلقاه في تونس العاصمه، في المدينه العربيه، في برشا مدن اخرين كيما نشوفوا فيه شوش الورد، فيه شويه عرعار، فيه شويه سرغين، مخلط فيه مكونات متعدده وجاف. وريحته مش معناها معتمدة على الأعشاب أكثر من العطور. يعني البخور اليومي كما نشوفوه جاف ومعتمد أكثر على الأعشاب أكثر من العطور. يعني جودة البخور من جودة المكونات متاعه. هذا يبقى بخور عادي لتبخير الدار كل يوم. بعدها نمشيو هذا زاد بخور يومي، اما نوعيه اخرى كما نشوفوه غامق، ما فيش يشوش الورد، فيه اكثر حاجه عود القماري، وداد وشويه سرغين. هذايا بخور عكاره. هذايا بخور عكاره حتى فيه معناها شوش الورد شويه بالكل بطبيعه، وفيه زاد ند، فيه ند محتت. دونك هذايا بخور عكارة، بخور زادا يومي، فيه شوية عطر مش برشا. باهي، نجيو البخور نحبوه تقريبا التوانسة الكل، اللي هو بخور 27. بخور 27 هذايا نحبوا نستعملوه في نهار الجمعة، في العيد الكبير، في برشا مناسبات. فيه 27 مكون، ويتقرا عليه القرآن ليلة 27. ليلة 27 تقرا عليه القرآن. فيه العرعار، فيه الجاوي، فيه العفسة، فيه السرغين، فيه برشا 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 مكونات. وزيدا كيف كيف هو عطري، فيه الند عطري، اما الاكثريه معتمد على العشاب. هذا البخور مميز لنهار الجمعه، يطرد الطاقه السلبيه، فيه المستكه، وبه على الاخر الاستعمال نهار الجمعه وفي المناسبات يعني الدينيه كما نقولوا، وحتى يستعمل كبخور يومي. نجيو المعشوقي انا اللي هو بخور الطويبه. اليوم هذا البخور الوحيد اللي قدمته لكم كبخور عرايسي، على خاطر هذا البخور الوحيد التونسي الراقي اللي متوفر عندي حاليا، اللي هو بخور الطويبه متاع قبلي، اللي يعلو ولا يعلى عليه. احسن بخور تونسي عندي انا. معجون بماء الورد، فيه دهن الورد، فيه العود القماري، فيه الجاوي، فيه السرغين، فيه سامحوني مفيش سرغين، في عود القماري، فيه الرشاد، فيه العنبر. بالحق معناها حاجه فيوحه على الاخر، وكعبه كيما هكا تنجم تشدكم وين وين. يعني نتوما باش تفتفتوا منها كميه صغيره طبعا وتستعملوها. واحنا هذا يعملوه، يجيبوا مكوناته في القفه نتاع العروسه، ويفرقوا منه للحاضرين الكل بعد ما يدقوا القفه، ويخليوا للعروسه يعملوا لها نتاع زهيزها. بالحق حاجه ممو في حقها وطريقها، حاجه بنينه، حاجه مضخمه، حاجه ترفع الراس. انا هوني عندي بخور يومي عادي، يعني بخور تونسي، ماهوش متاع مكان محدد، كيما تشوفوه بالسرغين اكثر شيء والداد، فهمتوني، والجاوي. ما عادش فيه ريحه خاطر عنده سنوات وسنوات تترك. كيفاش انا نجم نستفيد منه ونصلحه؟ انا هنا عندي عطورات البخور. عندي عطورات البخور. عطورات البخور فيها برشا ماركات في تونس، خذوا اللي تحبوا عليه. انا اخترت ريحه العنبر، ريحه تونسيه، وريحه الورد. اوكي، ريحه العنبر وريحه الورد. باش يكون عندي كميه البخور نتاعي اللي انا نحب نصلحها. باش نجيب هوني نعمل 5 غرام متاع عنبر، 2.5، 4.5، هذا ونص، هذا 5. وباش نعمل كيفهم 5 غرامات
متاع ورد. فوالا خلطوهم مع بعضهم بالكدا بمغرفة، ماذا بينا لوح والا سيراميك والا اللي هو المهم مش الومنيوم باش ما تتفاعلش. نخلطوهم بالكدا بالكدا بالكدا، ومن بعد نحطوا البخور في حكة باللار ونخبيوه في بلاصة ظلام لمدة جمعة، ومن بعد يكون صالح للاستعمال. ما شاء الله ريحته تفحفح من توا، وهكا تربحوا بخوركم ما تخسروا شيء. جربوها اذا عندكم اي بخور قديم ولا اي بخور مش عجبتكم ريحته. بالنسبه للمعطرات او معطر البخور تلقاوه عند مثلا سوق البلاط، تلقاوه عند سوق البلاط ولا تلقاوه عند الخربه، تلقاوه عند سوق البلاط ولا الخربة بأسعار مناسبة. خذوا الروايح اللي تعجبكم وجربوا الفكرة هذية، وإن شاء الله تعجبكم وتنول رضاكم. ونتلقاو في فيديو جاي إن شاء الله على قناة تونسية في النرويج. باي باي.